الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها المشاهدون الكرام، نحن نرحبكم ترحيبا ساخنا في هذا الدرس الجديد. نحن نتكلم اليوم عن موضوع مهم بسيط جدا في اللغة العربية، وهو الجملة الاسمية كما تشاهدون. وهناك يكتب المبتدأ والخبر، لأن الجملة الاسمية تتكون من المبتدأ والخبر. فهمت؟ وبدون المبتدأ والخبر بدون المبتدأ والخبر لا توجد جملة الاسمية. نعم، الجملة الاسمية. وهناك يقول المصنف في تعريف جملة الاسمية، يقول: هي أحد الشكلين للجملة المفيدة في اللغة العربية. فهمت؟ هي الضمير للمؤنث راجع إلى جملة الاسمية. للجملة المفيدة ما معنى؟ لأن الجملة لها قسمان، لها شكلان: الأول الجملة المفيدة، والثاني الجملة غير مفيدة. وهناك تذكر الجملة المفيدة ولها شكل واحد، الجملة الاسمية، كما هناك مكتوب أنتم تشاهدون، وهما الجملة الاسمية والجملة الفعلية. وهذا ضمير للتثنية، وتتكون جملة الاسمية من الاسمين. وهناك يقول مصنف: الجملة الاسمية تتكون من اسمين. نعم، أولهما، هناك الضمير للتثنية راجع إلى الاسمين. نعم، أولهما المبتدأ. هناك تعريف للمبتدأ، وهو الاسم المتحدث عنه، يعني نحن نبدأ به كلامنا ونتحدث عنه. فهمت؟ وثانيهما الخبر، وهو ما نخبر به عن المبتدأ. يعني الخبر يعني هو المعلومة التي نقدم عن المبتدأ، وبه يكتمل المعنى ونفهم الجملة. مثلا نحن نأخذ مثالا سهلا واضحا جدا: وهناك اسم سعيد، هناك اسم وفي ابتداء الكلام، ونحن نبدأ به الكلام ونتحدث عنه، ولذلك يقال له المبتدأ. والثاني عالم، عندما يقول الشخص سعيد وهو ليس كلام مفيد، وعندما يقول معه عالم أو جاهل أو غائب أو نائم قائم، وهم له أخبار. وهناك عالم نخبر به عن المبتدأ. وهناك أحوال المبتدأ: أول، يأتي المبتدأ اسما ظاهرا، يعني كلما يأتي المبتدأ يأتي اسما ظاهرا. فهمت؟ مثلا خالد نائم، هناك خالد اسم وعلامة اسم التنوين، وظاهر نحن ننظر بعينين، نعم، وأمامنا ليس مستتر، ولذلك اسما ظاهرا وفي ابتداء الكلام ونحن نتحدث عنه. نعم، ولذلك يقال له مبتدأ. والثاني، وقد يأتي يعني مبتدأ، في يأتي ضمير هو راجع إلى المبتدأ، وقد يأتي ضميرا منفصلا، يعني المبتدأ يأتي تارة ضميرا منفصلا. مثلا أنا مسافر،
هناك أنا، ها هو ضمير لواحد متكلم، يعني أنا مسافر، وضمير منفصل ليس متصل، ولذلك هذا مبتدأ. قد فهمنا الجملة الإسمية وركنيها المبتدأ والخبر بشكل أفضل. شكرا جزيلا على المتابعة. سنلتقي في درس جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.